يما لهلا ما استوت كمان هاي. يلا عضت كوساية، عضت. تريك من ايدك اخي، تريك من ايدك، تريك من ايدك، تريك من ايدك. بشوف لونها رايق هلا نص ساعة بتستوي. لك اخي تريك من ايدك، شو بدك بالشغل؟ هات لهلا نحن بدنا نترقى، هذا الحكي ما عاد يزبط معي. بنوب بنوب. نترقى؟ ايه بدنا نترقى. ليكو ليكو المدير، مدير. يا مدير تعرض على اخي ماني. تعال هون. معي عم تحكي انت وياه؟ لا ابني شيران. طبعا انت. ايه على راسي. انا وانت وتعال هون. بدنا نترقى. شو بدكم؟ بدنا نترقى. ايه على راسي. الله يخلينا. بوسه مدير. جاهزين؟ جاهزين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. شو هاد مدير؟ وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وهي رقيتكم انت وياه كنه منه. هذا فهم الموضوع غلط، مفكر حاله امنا. بسيطة، بصير خير.